ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل طريقه فراخ مشويه بالبرتقال. بعصير البرتقال وبشر البرتقال. هنا بشرنا بصلتين كبار ونزلنا عليهم بفلفل اسود وبهارات وبابريكا وتوم باودر، بصل باودر، شويه ملح، وهنقلب كله كده مع بعض لحد ما يندمج السوائل دي كلها مع بعض كده، والبصل يبدا ينزل ميته كده وكله يندمج مع بعضه كده يا حبايب قلبي. وهنا كنا شاطفين الفراخ طبعا وغسلينها، وهنا مقطعين بطاطستين، وده عصير برتقال وزي ما انتم شايفين كده. وهنا جبنا الوراك وشقيناها كده اجزاء كده من النص، وبنبدأ نحشي تحت الجلد وبنحشي في قلب اللحمة كده من جوه علشان بتدي طعم حلو كده وريحة حلوة. وبنبشر البرتقال، نسينا بس نصوره. بشر البرتقال برضه كده بنبشر يعني حتة قشرة كده حلوة صغيرة كده عشان بتدي طعم حلو برضك في الفراخ. وبعدين هنا خدنا حبة تتبيلة من ديت حطيناها على وش البطاطس كده ودعكناها بيها، وبنبدأ نحشي الوراك وبننزل بالوراك بعد ما بنحشيها على وش البطاطس كده زي ما انتم شايفين يا حبايبي. وبنرص الكمية كلها بعد ما بنخلصها كده، وزي ما انتم شايفين كده، وبنحشيها حشوة حلوة كده عشان في الطعم تدينا تست حلو. وبعد كده بنرص الكمية كلها بقى في الصينية، وبنبدأ نغطيها وبنسيبها نص ساعة كده ولا حاجة علشان اللحمة وكله كده تتشرب من الخلطة ديت، وبيبقى طعمها حلو في النهاية. وبننزل بقى بنص عصير البرتقال كده زي ما انتم شايفين، نص كوباية يعني، عملنا برتقانايه يعني كده عصرناها. وبنغطيها بقى الورق الفويل وبنحطها على البوتاجاز. وده كان الشكل النهائي بتاعها بعد ما طابت ودخلناها الفرن، خدت وش كده على الشوايه. ويا رب ما تنسوني في الاشتراك ولا في اللايك، وبألف هنا وشفا يا حبايب قلبي.